السلام عليكم وليداتي بنياتي، هانيا ان شاء الله تكونوا بخير وبألف خير وبصحة جيدة. اليوم ماما امينه غادي نشارك معكم وليداتي التقضيه ديالي ديال العيد على قد حالي وما عنديش ما اكثر منها، والحمد لله والشكر لله. اللي ما دارش من شوية ما كيديرش من بزاف. انا حمد الله وشكره. اليوم غادي نشارك معكم التقضيه ديالي والربيع ديالي والنعناع ديالي. غنوريكم غير الطريقة كيفاش، ماشي كنقول لكم انا شريت، بغيت نوريكم كيفاش تحتفظوا بالخضره وكيفاش تخليوها نهار العيد باش تعملوها. انا غادي نشارك معكم الطريقة من دابا ونقولوا بسم الله مجرى. انا عندي هنا الدنجال وليداتي، ها هو تيبري الدنجال، ها هو ما شاء الله تيبري، ما غسلته ما مسحته ما حتى حاجة، ما نقيسوهش بالماء وليداتي. الخضرة دائما اللي كتقيسوها، الناس اللي كيديروا فيها نقيين بزاف راه كيضيعوا الخضرة. هنا عندي الدنجال، ها هو درتو في البلاستيك ناشفة نقية وهو يبقى ناشف. عندي وليداتي هنا لوبيا خضراء، هانتوما اللوبيا خضراء حتى هي ناشفة. عندي هنا انا بغيتكم غير الطريقة، كان كنشوف الناس كيغسلوا الخضرة في الليل والصباح كيرصيوها كلها ما تتبقاش وما نخليوهاش تنفس بحال هكا، كندوروا عليها. عندي هنا القرعة خضراء ها هي، عندي هنا الباربه، كلشي ناشف، كلشي يكون ناشف. راه الا ما كانتش الخضرة ناشفة، والناس اللي كيغسلوا الخضرة كنقول لهم لا. ها هي الباربه. عندي هنا الخيار ها هو. عندي وليداتي هنا كنحماق عليه الفكوس، شكون اللي كياكل الفكوس بالملحه؟ هي هذه. هانتوما وليداتي هذا الفكوس. عندي هنا الفلفله، عندي هنا الفلفله ها هي حتى هي ناشفة. ما كنغسلش الخضرة ديالي، ما كان منين كنبغي نخدم بها راني كنغسلها وكنرقيها وكندير فيها شوية ديال الخل الابيض. عندي هنا خيزو اللي هي الجزر، هانتوما ما شاء الله. عندي هنايا القرعة السلاويه ها هي حتى هي ناشفة فيها الشعيرات ديالها، غنفزكو دوك الشعيرات ما غادي تبقى لا البنه فيها ولا حتى حاجة. الحاجة اللي كنبغيو نخدمو بها كنغسلوها وكنعقموها بالخل الابيض دائما وليداتي. الصيف هذا، الصيف هذا، وكنقول لكم بان الحشرات تتقوى في الصيف، كلشي الحشرات الكبيرة والصغيرة تيكونوا في الصيف. عندي هنا اللفت كنخليه بالجذور ديالو باش ما يدوالياش اللفت ديالي، ها هما الجذور ديالو ها نتوما حبايبي. عندي هنا البطاطا ها هي ما كنغسلهاش، كنخليها بالتراب ديالها وكنديرها في الشبكة ديالها، هذه ما كنديرهاش في الثلاجة، عندي المجوره ديالها كنديرها فيها. وعندي هنا البطاطا الحلوة، البطاطا الحلوة الا ما درناهاش في الثلاجة كتلوى. هادو ما كنقول لكمش انا شريت الخضرة، كنقول لكم بان الخضرة ديالي ما كنغسلهاش، وكاينه الخضرة اللي كتدار في الثلاجة وكاينه الخضرة اللي ما كتدارش في الثلاجة. عندنا هنا البطاطا العادية وعندنا البطاطا الحلوة، كنخليوها بالتراب ديالها وكندخلوها للثلاجه كتبقى هي هي. عندي هنايا مطيشه اللي انا كنخليها بحال هكايا وكنديرها في المجر، كنستفها في المجر، ما كنديرش وحده فوق وحده. الا درتو وحده فوق وحده هي ولا الحامض كيخسروا، غادي نبعدو وحده على وحده وكنحطوهم في المجر ديالنا ولا في طاسه ولا في اي حاجة يكونوا محطوطين، وتبقى فيهم هاد النبتة هادي. هاد النبتة هادي هي اللي كتخلي مطيشه كدوم واحد المدة. سمعتوني حبايبي، انا شاركت معكم هذا الشيء ماشي على باش نوريكم الخضرة ولا نشارك معكم الخضرة ديالي، ولا انا كنصيحه وليداتي، هذه النصيحة كنصحكم بها. الحاجة الا غسلتوها هذه نقدر نقيها وليداتي، ونغسلها مزيان ونعقمها ونسلقها حتى يبدا الماء ديالها كيطيب وكيدير الكشكوشه، وكنخوي عليها الماء ديال الثلج. كنخوي عليها الماء كيكون دايب فيه الثلج باش كتبقى في اللون ديالها، وكنحتفظ بها في الفريغو ما كيوقع ليها والو، كتبقى بحال اللي نقيتها بحال هكا خضرة. هذه طريقه ديال اللوبيا. هذا نقدر انا ندخلو الفران ونشويه ونقيه ونحتفظ به في الفريغو هو والفلفله مشوية، باش كيسهلوا عليا المأموريه ديال تشرمش هذا ديالو، الخدمة ديالو باش نطيبو. ها نتوما هذه ناشفة ما فيها حتى حاجة، قرعه خضراء. هي هذه الطريقة ديال الخضر ديالي وليداتي اللي انا شاركت معكم، وغنقول لكم بسم الله وليداتي. ها نتوما وينتكم، ها نتوما وليداتي. عندي هنا الربيع، قزبور والمعدنوس، ها نتوما قزبور ومعدنوس قباطي كبار ما شاء الله. عندنا واحد الحومه، اي حاجة انا ما كنمشي لا للسوق، ما كنتقداش من مرجان ولا من كارفور الخضرة، كنتقداها باب داري. كاين الخضاره عندنا كيجيو واحد الوقيته في الصباح، في العشية تيكونوا غير صحابين ال dessert. كنجي كنتقدى وليداتي داكشي اللي بغيت على قد الحال، ما كنقداش بزاف. دابا المناسبة باش تقديت شوية زايد، كنتقدى داكشي على حسب الثلاجة ديالي باش ما تضيعش ليا الخضرة، باش ناكل الخضرة طرية. عندي هنا عاوتاني وليداتي، ها نتوما غادي تشوفوا مهمتكم. عندي هنا النعناع، عندي هنا الحزمة ديال النعناع، ها هي، ها هما النعناع بلا قياس. ها نتوما وليداتي والله العظيم الا مربى الدار، كنخرج غير واحد 50 متر وكنتقدى. ها نتوما وليداتي النعناع، النعناع حتى هو كما قلت لكم انا غادي نقية. ها نتوما وليداتي غادي تشوفوا معايا الطريقة. عندي شبيكه هنايا، ها هي كنحطها، كنقي النعناع ديالي. كنقي النعناع ديالي بحال هذا الشكل هذا. ها نتوما وليداتي كنقي قبطه بقبطه، كندير الربيصات. دابا من هاد الشهر ديال 6 كيبدا النعناع يقصح، وكيبدا النعناع ما يبقاش العود ديالو باش كيبقى ليهم مزيان، كيديروا ليه الدواء. دابا هذا كيكون العود ديالو طري ما تيكونش فيه الدواء. منين تشريو الربيع ولا النعناع يكون الجذر ديالو هذاك العود ديالو قاصح، عرفوا بانه راه فيه الدواء ديال المبيدات. دابا هذا طري ما فيهش الدواء ديال المبيدات. ها نتوما وليداتي انا شاركت معكم كل شيء، القضية ديالي النعناع ها هو الربيع. ها نتوما وليداتي النعناع ما شاء الله ريحته. غادي نسالي وغادي ندير واحد الكاس ديال النعناع بوحدو، تحيد الغازات من الكرش. زوينة وليداتي النعناع، تيهدر الاعصاب، تيهدر المعدة. ها نتوما صامر جوج ديال القبطات شحال عطاوني ديال النعناع، ورخاصين. الخير ديال بلادنا، اللهم لك الحمد على بلادنا وليداتي، بلادنا ما كاينش اختها. هانت هي هذه الطريقة كنقيه، ما نعاودش نغسلو كما قلت لكم، ما كاينش الغسيل. الغسيل كيكون عند الاستعمال، الا ما كانش الاستعمال ما غاديش نغسلوه، غادي يبقى في ثلاجتنا محصن. قسما بالله وليداتي الا عندي دابا شي 15 يوم النعناع تنديرو داك ال papier د الكوزينة كنفرشو ليه وناشف، لحقاش يقدر بديك البرودة ديال الثلاجة يقدر يدير الماء في القاع ديال هذا. كنفرشو ليه داك ال papier ديال الكوزينة وكنعاود نغطيه به، وكنسد الطاسه ديالي، كنديروه في الطاسه ماشي في البلاستيك. ها نتوما وليداتي ها هو النعناع ديالي، هانتوما انا خدامه معاكم وتنوريكم وتنتوانس معاكم. الله يخليكم ليا والله يمتعكم بالصحيحه وعواشركم مباركة وليدي. الله يجعل صدر ربي يدخلها عليكم باش ما تمنيتو، بالصحة والعافية والهنا وكل ما تمنيتوه، رزقكم ربي كل ما كتمناوه ليكم ولوليداتكم واللي عزيز عليكم. احبابي انا عندي متتبعين واخا ما عنديش كثرة، ولكن حمد عليهم الله، وكيدخلوا عندي باحترام وكنعاملهم باحترام. بارك عليا، اللهم لك الحمد. قناتي كتشرفني بكل شيء ديالها، بناسها، بانا اللي كنعاملهم المعاملة ديال وليداتي. بارك عليا وليداتي. ها انتم وليداتي شوفوا النعناع ما شاء الله. ها انتم كنقي قبطه بقبطه. ها انتم والله وليداتي واحد الريحة يا بحال اللي جالسة في شي جرده. والله وليداتي بحال اللي جالسة في شي جرده مزروع فيها النعناع. انا دابا راه مفرشه في الارض، ما كنوقفش انا في الشغل الكبير، كنفرش في الارض وكنجلس وليداتي، كنقضي شغلي، كنجمع، كنشطب، كندوز الجفيف. انا ساليت. ها نتوما حبايبي هو هذا النعناع باقي عرام النعناع. شكون اللي خاصو النعناع تصيفطوا ليه ماما امينه. ها نتوما حبايبي كما قلت لكم باب الدار. ها نتوما باب الدار كنشري النعناع. انا ما عندناش سير السوق ولا، الحمد لله واحد الحومه رائعة، ناسها زوينين كيحترمونا. كنتقداو وما عندكش الفلوس كتقداي حتى تديريه الفلوس، كاينه الثقة الكاملة. والله وليداتي ما كاينش اللي يعترض عليك، لا مول الحوت ولا الجزار ولا مول الدجاج ولا كلشي تيقول لك خذي يا ميمتي، تيعيطوا ليا غير ميمتي ولا الحاجة. ما كاينش اللي كيهز فيا راسو ولا ما كيحترمنيش ولا، لحقاش حنا دابا شي اش غنقول لكم شي 26 عام وانا في الدار. ها نتوما حبايبي شفتوا النعناع ديالي، ها درت به الصباح اتاي، الدار كلها قلبات بالريحه ديال النعناع. مع وليداتي كيشهي ما شاء الله. دابا العواشر ديالي لا بقى العمر ما غنشري لا نعناع، ما غنشري لا خضرة. بنادم ماشي انا شريت الكثرة، شريت الكثرة على صحتي. المهم تكون كبريره وماشي صغيرة، راه 69 سنة، راه طالعه في 70 سنة. كنقاسي معكم وليداتي وكنخدم وكندير كثر من جهدي باش نرضيكم، باش ترضيوني نتوما، ترضيوني وليداتي. ملي كنقول لكم عاوتاني واحد الطريقة وليداتي على النعناع، منين كيقصح له الجذر ديالو، ملي كيقصح ما كنقيوش بحال هكا، كنحيدو غير الوريقات. هذاك العود ديالو تيكون لاصق فيه المبيد. المبيد حنا ما عندنا ما نديرو به، كنديرو بحال هكا وليداتي. ها كنشدو هاد العويدات بحال هكا، ملي كيسخن الحال هكا ما كنديروش هذا، كنخليو غير هذا الرويض اللي ما كيوصلوش المبيد، كنديرو ليه بحال هكا هكا كنقيوه. ها نتوما حبايبي. ودابا وليداتي ها نتوما كتشوفوا معايا، ها هو النعناع ديالي منقي ما شاء الله. ها نتوما شبكة والبلاطو، ها نتوما ما غادي نغسلو كما قلت لكم ما والو، غادي نفرش ليه ال papier د الكوزينة وغادي نغطيه به وغادي نخليه في الطاسه ديالي هكا ناشف. ها نتوما وليدات، ها نتوما ما شاء الله هكا تيبقى واحد المدة. اما الا غسلتيه راه كيخماج ما كيبقاش وليداتي. ها هو النعناع. ومرحبا بكم عند ماما امينه وتجلسوا تعمر الوليدات اتاي. انا راه من محبي الشاي وكنبغي اتاي وكنعمر اتاي زوين. ها نتوما وليداتي، ها هو بلاطو، ها هي شبكة. ودابا غادي ندوزو للربيع ديالنا، غادي نشوفو شنو هو كي داير. ها نتوما وليداتي معايا قهوة، ها هي. كنشرب القهوة خفيفة في الصباح، كنفطر، كنبقى هذيك ساعتين ولا ساعة الا ربع ولا ساعة ونص، اقسم بالله كنشرب القهوة ديالي وليداتي. ها انتم، ها هو الربيع ديالنا ما شاء الله. شوفوا القزبر قداش. ها انتم وليداتي، ها هو القزبر. ها انتم، ها هي الربطه ديال المعدنوس. هادو دابا غادي نقيهم. ها انتم حبايبي، ها هو المعدنوس، ها هو القزبر. غادي نبداو بالقزبر، غادي نوريكم طريقه القزبر عاوتاني. يلا حبايبي، ها حنا دابا غادي نبداو القزبر. القزبر عندنا فيه العواد، كنورقوه بحال هذا الشكل هذا، بحال هكا كنورقوه، وكنجيو حتى لديك الراس وكنحيدوه، كيبقى العود. دابا القزبر ديال الصيف كله وليداتي معود. ملي كتلقاي هذاك الصغير راه ما فيهش الريحة، هذا فيه النسمه اكثر من هذاك الصغير. ها انتم وليداتي، انا غنوريكم الطريقة وانتم غادي تعرفوا شنو غادي ديروا. ها انتم حبايبي، كنحيد وكنحيد العواد. ها هما العواد. وكاينه وليداتي مهمتكم، كنجاهد في دويرتي، ماشي مشكل، ما كاين لا حنين لا رحيم، بوحدي وكل نهار. علاش انا سبقت الوقت؟ باش انا يبقى ليا الوقت ما نتعبش في العواشر. وكنبغي وليداتي ليلة عرفه نكون صايمه ويكون ما عندي حتى شي حاجة، ونكون كنتفرج في داك المقام. هذاك هو الشيء اللي كندير، كنتفرج في هذاك اليوم ديال عرفه. اش غنقول لكم وليداتي اللي ما شافوش راه ما غاديش يشتاق ليه. انا مشيت ليه وعشت هذيك اللحظات، دائما كنتفرج وانا كنبكي، وانا كنبكي. الله يقدرني، الله يقدرني ونمشي واخا غير عمره، غير عمره، ويقدر كل واحد كل مشتاقة وليداتي. راه هذاك المقام ما تيشبع منه حتى واحد. كاين اللي تيقول لك راه الحج ديالك هنا، دير هنا ودير لهيه. حنا ما كنمشيوش عند الناس في الحج، حنا كنديروا المناسك ديالنا لله وكنجاهدوا لله. الحج راه ما ساهلش، خاص الايمان يكون قوي، وخاص تكون عندك الرغبة في هذاك المقام، ماشي تمشي باش دير السمية. السمية راها دايزه، ولكن الحب في هذاك المقام. حنا كنمشيو لهذاك المقام، ما تنمشيوش عند اللي غادي يقولوا لينا الناس عليهم ايوا حجك راه هنا، ما تما راه ما بقى حج، باقي الحج، باقا مكة، باقي الرسول، باقي الروضة، باقي كلشي وليداتي. ودابا هنا كنصوب معكم القزبر، وهذه هي الطريقة نوريكم وليداتي. هانتوما العروشه كنحيدهم من العواد ديالهم، هانتوما ما كنديروهمش. هانتوما ها هو، هي هذه الطريقة وليداتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خضيرتنا غندخلوها للثلاجه. الربيع كما قلت لكم غادي نديروه في الطاسه، غادي نفرشوا له ال papier ديال الكوزينة ونغطيو به كما الربيع كما النعناع. كاين اللي كيقول النعناع، حنا في المغرب عندنا جوج سميات، تنقولوا النعناع وتنقولوا لقامه. كاين اللي تيقول لقامه وكاين اللي كيقول النعناع. ها هو قزبوري وليداتي، وهكا غادي ندير المعدنوس في طاسه اخرى وغادي نرصيهم في الثلاجة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.